هاد المرة غنبدا لكم بالثمن هو الاول، ما قديتش نصبر. 150 درهم la soie l'original، العبار ديالو 2.5 متر على 1.5 متر. قفطان، جلابه، قميص، تكشيطه، فراشه، بشحال؟ 150 درهم. هذه راه لقيتها دايرة 300 درهم، 350 درهم، ولكن تستاهلوا بالصحة والراحه. غير هي فيها كمية قليله بزاف. ما عليك اختي الا تسكريني وتصيفطي. زربتي اختي غتقضاي، تعطلتي ما غيبقاش. هاك شوفوا معايا الوانات كيفاش دايرين. هاك اختي، بالنسبة للتوصيل في كازا 20 درهم، خارج كازا 50 درهم. الناس اللي كيسولونا فين كاينين، كاينين في كازا الحي الحسني. اللي بغات تجي تزورنا تخلي لي message في الواتساب نصيفط لها localisation، ومرحبا والف مرحبا. كنتمنى يكونوا اللوان بانوا مزيان. نذكركم بالثمن 150 درهم الهوته، هذا راه كانوا ب 350 درهم. شوف ال design كيفاش داير. بقى معنا هذا اللون. بالنسبة اللي بغات ديرها جلابه deux pièces، هاي تختار لينا غير اللون، غادي نديروا لها كريب غادي معاها مزيان. وبشحال؟ ب 350 درهم، ونديروا لها احسن كريب بالصحة والراحه.